بحضراتكم مشاهدي الكرام فيما تمت مشاهدته قبل هذا اللقاء. هي أرقام أو أسماء المستشفيات اللي قررت وزارة الصحة المصرية تفعيلها. هي كان تفعيل أو قرار بتفعيل 320 مستشفى عام ومركزي علشان تكون عامل مساعد إضافي من الناحية الطبية لما قد يخرج عن السيطرة لا قدر الله، أو تكون الدولة بكل أنظمتها الطبية والصحية مستعدة لمواجهة أي مستجد على مستوى جائحة كورونا. أهلا بحضراتكم. احنا هنخصص هذا الجزء للشق الطبي، محاولة لأن ندلو بدلو جديد، بفكر جديد، برؤية جديدة. أولا، كيف تتعامل الدولة؟ إلى أي مدى الدولة قادرة على التعامل من الناحية الطبية ما ينقص الجهاز الطبي المصري، ما يمتلكه الجهاز الطبي المصري، وإحنا نتوقع أن نكون طريقنا إزاي في الأيام القادمة فيما يتعلق بالرصد الرقمي للحالات المصابة أو الحالات اللي بتتعافى بإذن الله. أهلا بحضراتكم. بعد إذنكم هحيي الدكتور علي زيدان، وهو أستاذ الجراحة والأورام بجامعة أسيوط. أهلا بك يا دكتور. أهلا بك دكتور. ابتداء أنه الخبر أو عنوانه أن وزارة الصحة بتقرر تفعيل 320 مستشفى عام ومركزي لتقديم الخدمات الطبية لمصابي كورونا. أولا على مستوى المسمى، يعني إيه مستشفى عام ومستشفى مركزي، وإيه هي يعني أنواع المستشفيات اللي موجودة في مصر؟ ودي كانت فين وما دخلتش الخدمة في الأول ليه، وليه دلوقتي الدولة بتدخلها؟ ممتاز. الخدمة الطبية في مصر في مجموعة من الوزارات بتؤديها. وزارة التعليم العالي اللي أنا عضو فيها عن طريق المستشفيات الجامعية اللي بتبقى تابعة للجامعات وكليات الطب والمعاهد التعليمية. الجزء الأكبر طبعا وزارة الصحة. وزارة الصحة بتكون فيها مجموعة من المستشفيات، بتبقى مجموعة مستشفيات تابعة لمكتب الوزير زي معهد نصر. في مجموعة مؤسسات اسمها المؤسسة العلاجية زي مستشفى المبرة والإيطالي والإبتي والكلام ده. في مجموعة مستشفيات تعليمية زي أحمد ماهر. في مجموعة مستشفيات اللي بتبقى موجودة في المراكز والأكثر انتشارا في كل أماكن الجمهورية، ده اللي بيسمى مستشفى مركزي أو عام. يعني مركزي أو عام ده نفس الاسم. يعني أنا مثلا من مركز ديروت، مركز ديروت ده بيبقى مركز أحد محافظات أسيوط، بيبقى فيه مستشفى رئيسي في المركز. هذه المستشفى تسمى مستشفى مركزي أو عام، بيبقى فيه وحدات صحية موجودة في كل القرى. يعني كل مركز موجود تبع محافظة لازم يكون في موجود في مستشفى، والمستشفى بتسمى مركزي او عام. بالظبط. يعني الاثنين واحد، المركزي هو العام. هو العام، ولازم كل مركز يكون فيه المستشفى. طب وليه دلوقتي الدولة قررت انها تفعل 320؟ وكانوا موجودين فين قبل قرار التفعيل، او كان دورهم ايه قبل قرار التفعيل؟ لا، المستشفيات المركزية اكتر كمان من 320. انا ما اعرفش العدد كام، بس هي مستشفيات كتير جدا. لكن الدولة تعاملت بحكمة وبأسلوب تدريجي مع الأزمة. في البداية أنا ما كانش عندي حالات، بدأ يبقى عندي حالات قليلة. كان فيه مستشفيات العزل مثلا. مرة تانية أنا هقول أنا مثلا من أسيوط، كان الأول في مستشفى عزل في إسنا دي تبع محافظة سوهاج. لما بدأت الأعداد تزيد، الدولة برضو عملت مستشفى للعزل داخل محافظة أسيوط في أبو تيج، دي مستشفى للعزل. لما بدأت الحالات تزيد، بدأت المستشفيات الجامعية تتدخل. عملنا مثلا مستشفى الرجحي داخل جامعة أسيوط. لما بدأت الحالات تزيد أكتر، بدأت المستشفيات المركزية اللي حضرتك بتقصد الإعلان الأخير، بدأت مستشفى ديروت تدخل في المنظومة. يعني إنه مش كل المستشفيات مسموح ليها إنها تتعامل مع مصابي كورونا، اللي بتحددهم الدولة وبتأهلهم علشان يتعاملوا مع الأزمة دي، صحيح؟ أنا هقول لحضرتك، أنا دلوقتي جاي من يعني قبل ما عديت على أحد مرضايا في أحد المستشفيات الخاصة. المستشفى الخاصة دي معروف إنها بتعالج حاليا من كورونا، لكن في نفس الوقت في مريض الأورام، في مريض الكبد، في مريض الكلى، في مريض السكر، في مريض الصدرية، في مريض البطنة. فمهم جدا ان انا ما اخلطش المريض بتاع الكورونا مع المرضى دول، لان اي مريض بالطبيعة المناعة بتاعته بتكون منخفضة، وقابلية العدوى والمضاعفات عليها تكون اشد. ايه التجهيز يا دكتور اللي الدولة المفروض بتعمله في المستشفى لما بتقرر انه حضرتك لما قلت انه المستشفيات العام او المستشفيات المركزية اكتر من الرقم ده اللي هو 320، لكن الدولة حددت بس 320 عشان تدخلهم الخدمة في مواجهة كورونا؟ تمام. ايه اللي بيتعمل عشان المستشفى دي تكون مؤهلة للتعامل مع المصابين؟ اللي عملته المستشفى الاول في مستشفيات العزل، يعني الدولة عملت مستشفى بالكامل
ده مستشفى عزل فقط، يعني ده هيتعالج فيه مريض كورونا بس. فطبعا ده مجهز من البدايه بالطاقم الطبي، بالتمريض، بالعمال اللي احنا كلنا بنوجه ليهم من خلال سيادتك والدوله المصريه والبرنامج كله بيوجه كل التحيه للفريق الطبي من اطباء وتمريض وعمال وفنيين، ليهم كل التحيه على المجهود الكبير اللي هم بيبذلوه، وهذا لا يقدر بثمن مادي او معنوي. ففي مستشفيات للعزل بالكامل. النقطه الثانيه المستشفى اللي هي بتكون بتتعامل مع المرضى بجانب كورونا، مثلا مستشفى الرجح الجامعي تم تخصيص دور او دورين في المستشفى فقط لمرضى كورونا، وباقي المستشفى يكون للمرضى العاديين. المستشفيات الاخيره المركزيه دلوقتي، وهل الاطباء اللي بيشتغلوا على مصاب كورونا بيكون ليهم اجراءات خاصه، ما بيكونش عندهم القدره او طبقا للشروط ان هم يختلطوا ببقيه الاقسام او الاطباء التانيين، ولا بيتم ازاي؟ انت حضرتك اثرت موضوع في منتهى الاهميه. احنا مثلا بنقول، وده اللي وافق عليه السيد رئيس الوزراء امبارح، ان الاطباء اللي بيتعاملوا مع كورونا يكون ليهم حمايه خاصه، لان مؤكد انا المريض اللي جاي ليا باشتباه كورونا انا نسبه كبيره ان يكون عنده كورونا. فمهم جدا ان انا اكون عندي من الوقايات، من التجهيزات ان انا تحميني من الاصابه من كده. فهو طبعا المستشفى المركزي دلوقتي اللي هو مستشفى بيروت هو مش هيعالج الكورونا، لا هو هيقابل الحالات المشتبه بها، لان طبعا انا عشان اثبت ان المريض ده عنده كورونا لازم المسحه تكون ايجابيه. فانا مبدئيا لو كانت الاعراض بتاعته تتماشى مع كورونا هيتم التعامل معاه في المستشفى المركزي، سواء ان الحاله بسيطه يتم علاجها منزليا او الحاله متوسطه، لكن في حاله اثبات ان هو كورونا لازم يروح المستشفى اللي فيها عزل. يعني المستشفى 320 دول مش هيتم حجز مرضى كورونا فيهم الى هذه اللحظه. لكن المريض يقدر يلجأ ليهم ويقدروا هم يحددوا اذا كان هو مريض واذا كان في حاله، ويشخصوه ويوجهوه يدوا علاج بالظبط، او يوجهوه بعد كده لمستشفيات العزل، وعن طريقهم برضو طب انا عندي سؤال هنا يا فندم. اتفضل. هل احنا كان عندنا مشكله، وده سؤال ايضا، عندنا مشكله في ان احنا نروح فين ونيجي منين ونخاطب مين، والاخبار اللي بتيجي من وقت للتاني بتقول لك ان انا بروح للمستشفى والمستشفى مش عايزه تقبلني. قد ايه الكلام ده دقيق، وانه يعني ايه يبقى في مريض ويقول انا الحقوني انا مش عارف اروح فين؟ هل هو الحقوني دي علشان هو عنده عدم درايه بالاماكن اللي يروحها، ولا انه مفيش اماكن كافيه، واذا كان في اماكن كافيه هي غير مؤهله؟ الحدوته هنا ايه؟ لا يعني احنا الحدوته خلينا نقول في المجمل احنا دولة كبيرة جدا، دولة 150 مليون، فاحنا برضو الحمد لله ما وصلناش للحقونة دي. دلوقتي الدولة فيه بيان رسمي من وزارة الصحة، في بيان ازاي المريض ايه الاعراض اللي هي يبتدي يقلق منها وتكون فيها اشتباه في كورونا. الاعلان اللي حضرتك بتتكلم عنه ده ان انا دلوقتي وفرت للمريض اللي عندي، انت من مركز بيروت، وانا بتكلم عن مركزي كمثال لكل مراكز الجمهوريه، انا وفرت لحضرتك المستشفى المركزي اللي انت هتروح هناك الاستقبال، هيتم التعامل معاك، هيتم فحصك، هيتم عمل اشعه دي على الصدر، هيتم عمل تحليل دم، ففي حاله اشتباهك هتوضع تحت الاشتباه الى ان يتم التاكيد. يعني انا اقدر اخبط على المستشفى واقول لهم انا حاسس ان انا عندي كورونا، شوفوا انا عندي ولا ما عنديش؟ فورا، ده بيحصل فورا من حقك طبعا. ودايما فكره الحقونه مش معناها ان انت مش لاقي تروح فين، انت ممكن يكون عندك حاله فزع وحاله خوف، وانه كل المحيطين اللي حواليك عندهم نفس الحاله، وبالتبعيه انت بتدور على اي ملجا، وانك بتبقى عرضه للإشاعة أو عرضة للتصرفات الإيجابية لأنك في حالة خلل وحالة ضعف. هو من مصلحتنا جميعا كمرضى وكأطباء إن احنا نقلل نسبة العدوى طبعا. هو بس الهدف، أنا لما يكون عندي مريض عنده اشتباه في كورونا فطبيعي إن أنا أتعامل معاه بحذر وبحيطة، وإن أنا كطبيب تقصد؟ طبعا تمام. طبعا إن أنا كطبيب وآخد الإجراءات يعني ويتم تعامل. يعني أنا مثلا مش تخصصي الكورونا، انا ما اتعاملش معاه، يفضل ان يكون فيه اطباء مخصصين ومدربين للتعامل، لان خلينا نقول هو الطبيب ده بيتدرب على ايه؟ ممتاز. انا دلوقتي بتكلم عن مرض جديد على كل العالم، مهم جدا ان انا يتعامل معاه ازاي، يتعامل ازاي يقلل من العدوى، ازاي يفرق بين التشخيص ده الاعراض دي تتماشى مع كورونا ولا لا تتماشى مع كورونا. مهم جدا ان انا ادرب الطبيب ده ازاي يوضح في ممر معين، يتحرك في اتجاه معين، يتعامل بطريقه معينه. كل الامور دي لازم يكون في تدريب، ووزاره الصحه بتقوم حاليا بالبرنامج ده. طيب دكتور علي، انه
في حاله انه، ودي برضك حاجات انت بتتابعها سواء بتشوفها في مقربين او محيطين او جيران او في مناطقك بصوره عامه، انه هل كل بيت او كل حي بيكتشف حاله كورونا سواء بيتم الابلاغ عنها او لا يتم الابلاغ عنها فتصل الى حاله الوفاه لا قدر الله، هل الاماكن ده محتاج انك تبلغ انه هنا كان في مصاب كورونا علشان الدوله تطهر؟ هل ده مفروض يحصل؟ المفروض ان انا اولا اتاكد ان ده كان مريض كورونا. كان واتاكدت. لازم يتم تطهير المكان. المفروض انت بتبلغ مين؟ وزاره الصحه هي المعنيه ولا مين اللي معني؟ وزاره الصحه هي المعنيه في المقام الاول. يعني لا انا بتكلم على مرحله التطهير، تطهير المكان وتعقيمه. تمام. هقول لحضرتك يعني احنا بالنسبه لتطهير المكان وتعقيمه، اول شيء ان انا كان فيه مريض عنده كورونا، يبقى مهم جدا المخالطين ليه نسبه انهم يكونوا اصيبوا بالكورونا عاليه جدا، يبقى انا اتاكد الاول ان المخالطين لم يصل اليهم المرض. عمليه التعقيم وتطهير المكان، انا شايف دلوقتي في مصر الاحزاب السياسيه بتقوم، وزارة الدفاع بتقوم، المجتمع المدني بيقوم، فعايز اقول لحضرتك دي مهمتنا جميعا. التكاتف ما دلوقتي الوباء بتاع كورونا ده مش وباء يخص وزارة معينة او يخص شخص معين، ده يخص دولة بل يخص عالم اجمع. فلازم كلنا ان احنا نتكاتف مع بعضنا علشان ان احنا نعدي الازمة دي. لازم كل الاجهزة مجتمعة. انه بما ان هذا الامر تطور الى هذه المرحلة، وبالتبعية انه لازم كمان كل اجراءاتنا احنا ووسائل تعاملنا تكون هي كمان متناسبة مع هذا المتغير. مؤكد. يعني زي ما احنا بنطهر وماسكين المطهر الشخصي ده، احنا كمان عندنا القدرة ان احنا نشوف حد يكون بيطهر، حتى لو اتفقنا جماعة ان احنا نجيب حد يطهر المكان الموبوء، ده وارد انه ده يحصل. مهم جدا الماسك، مهم جدا الكمامة في منتهى الأهمية، ده موضوع خلاص بقى ايفيدنس بيزد والعالم كله استقر واقروا خلاص انه العالم كله اقروا انه طبيا. ايوه بالظبط كده، طبيا انا بتكلم عن طبيا. وانا كمان اقصد كده بيتنقل بالرذاذ ده خلاص كمان يقينا انتهى. ده يقينا بنسبه 100%. فبتاتي حضرتك الكمامه، التباعد الاجتماعي ده مهم جدا جدا. يعني انا اقول لحضرتك يعني مناسبه الافراح، مناسبه المآتم، المناسبات الاجتماعيه نأجلها شويه. فعلا احنا يعني الى حد ما كل واحد مننا يظل في المنزل ان لم يكن سبب نزوله اجباري، لان هو خلينا اتكلم مع حضرتك ان اي علاج في اي مكان في العالم دلوقتي ما فيش دوله ولا مستشفى ولا مكان علمي ثبت ان فيه علاج فعال لفيروس كورونا. كل ما يتم هو اجتهاد. ايوه انا عايز اسالك يا دكتور على الاجتهاد ده لو تكرمت. يعني ايه اجتهاد في الطب؟ ممتاز. يعني ايه انت يكون عندك مرض انت مش عارف تعالجه ازاي فبتحوطه؟ ممتاز. فكره التحويط ده اللي انت بتحوط بيه على المرض، عل وعسى انه الفكره دي اللي بتطلقوا عليه طبيا بروتوكول علاجي تمام. يصيب او لا يصيب. تمام. الفكره دي ازاي؟ لا ما هو دلوقتي العالم اولا فيه يعني اماكن عالميه كبيره جدا بتسعى انها تعمل فاكسين او تعمل مصل او لقاح للفيروس. النقطه الثانيه بيتم في العالم اجراء تجارب علمية كبيرة على فعالية بعض الأدوية. ما تنساش حضرتك أن الموضوع حديث، إن كان من موضوع شهر 12 أو شهر 10 فده شيء فاجئ العالم كله. فأنا عشان كده بقول إلى أن يتم إثبات مصل معين ودواء معين يكون فعال وتتفق وتعترف به منظمة الأغذية والأدوية الأمريكية وعالميا يتم ثباته، إحنا لحد دلوقتي بنجتهد، بس يبقى الاجتهاد فيه الوقاية أهم فعلا مليون مرة من العلاج، لأن هنا ما فيش علاج. يعني هنا احنا ما عندناش غير الوقايه. الوقايه ان انت تظل ببيتك، ان انت الكمامات، التباعد الاجتماعي، التغذيه الجيده، ان احنا يعني انا حتى الادويه واخد فيتامين، انا يعني في بعض المعلومات الخطا ان انا اخد ادويه احترازيه. انا مثلا كنت في صيدليه النهارده فدخل شخص يعني بيقول انا عايز الزنك بتاع كورونا. تمام. جاب الكلام ده منين؟ هقول لحضرتك يعني انا طبيب والمستشفيات اللي فيها مرضى كورونا، يعني ممكن اكون اكثر عرضه من غيري للاصابه بالكورونا. استحاله ان انا خدت دواء لحد دلوقتي. التغذيه الجيده، ان احنا نشرب ميه كتيره قوي، ان احنا نكثر من الفاكهه والخضروات والسلطات، لان هي دي اللي فيها المقويات. لكن انا اخد ادويه، اولا انا ما اعرفش الاثار الجانبيه بتاعه الادويه. النقطه الثانيه حضرتك، لو انا خدت ادويه دلوقتي بمبدا العلاج الكورونا وجيت بعد كده اصبت بالكورونا، حتى لو اخدت الادويه هتبقى فعاليتها اقل. فلا دور اطلاقا ان انا اخد دواء تحت بند. النصيحه دي طبيه يقينا. يعني انت عشان تاخد زنك وتاخد فيتامين سي وتاخد غيره وغيره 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 وكانك بتحصن نفسك،
مفيش علم قال انه في تحصين جاب نتيجه. مفيش علم قال ان انا اخد وقايه المرض، انا لسه لم اصاب بيه. يعني ما فيش علم في المكان في العالم، يعني حتى دايما احنا بنقول للوقايه ما فيش حاجه اسمها وقايه علاجيه. وبناء عليه انه اذا كان الدواء ده بالعكس هيكون مضر. انا لسه هحكي القصه حضرتك القصه بالشكل ده، انه حتى لو لا قدر الله من يتعاطى هذا الدواء وانه هذه التركيبه ناجعه، لو لا قدر الله في اصابه هيكون خلاص فقدت قدرتها على التاثير او قلت فعاليتها بشده. وفي نفس الوقت مؤكد احنا دلوقتي شفنا بيتكلموا مثلا عن هيدروكسي كلوروكوين وليه اثار جانبيه. طب انت خدت الاثار الجانبيه، يعني انت خدت الاثار الجانبيه بتاعه الدواء وخدته في وقت غير مناسب. فانا ما انصحش باي حد ياخد اي ادويه في الفتره الحاليه طالما ان هو غير مصاب. لو انت مصاب بنقسمك بقى الحاله بسيطه او متوسطه او شديده او حجز منزلي او او عزل بالمستشفى او دخول رعايه مركزه او وضع تحت التنفس الصناعي، الاربع مراحل. لكن طالما انا وحضرتك لم نصب ولم يثبت ان احنا مصابين، لا جدوى اطلاقا من اخذ اي دواء ايا كان. طيب دكتور، حضرتك عارف حاله الفزع اللي ممكن تصيب اي حد، انه ممكن حد يقول لك انا يعني يبدا يكلمك ويقول لك انا زوري ملتهب، انا حاسس ان انا صدري تعبني، انا حاسس ان انا سخن. حاله الوهم دي او الواقع على الاقل، مش هنقول حاله الوهم، امتى ابدا اشك شك فعلي؟ ما يبقاش عندي يعني بيسموها كده بالمصطلحات البلدي في هس في حاله خوف من اي حاجه ممكن تشعر انها بتقربك من هذا المرض. امتى اقول انه انا محتاج اقلق؟ تمام. في بعض الاعراض اللي هو ثبت ان دي مهم جدا ان احنا ناخدها بمحمل الجديه. ارتفاع درجه الحراره فوق 38 واستمرارها اكثر من 3 ايام، وجود الكحه الجافه اللي بتستمر لفتره طويله، اللي هي بالبلدي وبالبساطه عشان نقرب الكلام على السيد اللي هي بتجرح الصدر، وانها تستمر وتبقى كتير. يعني انا عايز اقول لحضرتك على شيء، مصاب الكورونا اللي هي الكورونا المكان الوحيد اللي بتعيش فيه الرئه، فبتبتدي تتكاثر داخل الرئه، فبتبتدي حضرتك حاله تهيج. بالظبط يا فندم. النقطه الثانيه تلاقي صعوبه في التنفس، ان انت تلاقي فيه اعياء شديد وفيه وهن وفي ألم في العظم موجود في كل جسمك. الأعراض دي لو استمرت مع حضرتك يوم أو 2 أو 3، هو ده الوقت اللي أنت مش تقول إن أنا مصاب إحنا مش عاوزين. أصلا أنا هقول لحضرتك لو في حالة رعب يبقى في حالة اضطراب، إحنا مش عاوزين حالة لكن رعب. على الأقل ما هو اللي إحنا بنقوله ده دكتور، إيه الهدف منه؟ إنه مش كل واحد زوره يوجعه نقول له أنت عندك كورونا أو لازم تقلق أو تخاف أو تبدأ تبص حواليك. إنه اللي حضرتك بتقوله هو ده اللي بيستدعي ان انا انتبه. ممتاز. انه لو درجه الحراره ارتفعت فوق ال 38 لمده 3 ايام صاحبها انه في احتقان في الزور مع كحه جافه، صاحبه كحه جافه بالظبط يا فندم، صاحبه وهن وضعف عام وهزال، ممتاز، وانه انا مش قادر اتحرك وجسمي مكسر، هنا ابدا انتبه واقول انا لازم اتحرك، لازم اروح بقى المستشفيات اللي حضرتك قلت. واحنا لما بيجي لنا بقى المريض احنا بنتعامل معاه، لان برضو وجود كل هذه الاعراض لا يعني انك مصاب بالكورونا. وفي نفس الوقت احنا بنقول 80% من الاصابه بكورونا بتمر بدون. فانا عايز اقول الوقايه برضو، لان انا دلوقتي ممكن انا ما عنديش اي اعراض ويكون عندي كورونا. عشان كده احنا بنقول فيروس كورونا ده من اضعف الفيروسات على الاطلاق. طب انا عايز اسالك سؤال يا دكتور، احنا المفروض الوقت خلص، بس انا يعني علشان انت بتشوف ناس خلاص الموضوع بدا انه انت في ناس قريبه منك سواء جار او قريب او زميل بيصاب، هل كل مصاب لازم يموت؟ اطلاقا. عظيم، وانا عارف انه اجابه حضرتك كده. وبناء عليه هل في مؤشرات انه كل مصاب ممكن يخف؟ يقينا. طيب عندي سؤال ثالث، هل معنى انه انا اصبت وطبقت عليا الحالات اللي هي الحراره والكحه والى اخره، هل لما بعد فتره العزل اللي انا بمر بيها لما الاقي انه الحاجات دي بتقل او بتخف او انه كحه وجعها والمها اقل او انه الاحتقان بيروح ويجي او انه الحراره انخفضت وبقى معايا شويه اعراض تانية، هل ده مؤشر؟ يقينا. ولكن يبقى برضو المساحات، لان انت بتتكلم في الجزء الاخير ان مريض خلاص ثبت المسحه كانت ايجابيه، ده في اول التشخيص. تمام. بيتم عزله، ومجرد ان ثبت ان ايجابيه بيروح مستشفيات العزل او بيقولوا له انا عازل منزلي. بس هو يعني بالظبط كده، بس هو طالما ان هو ايجابي
واخد بال حضرتك، وفيه الاعراض اللي حضرتك بتتكلم عنها. انا اعرف ناس مصابه وانعزلت منزليا، هل ده بيبقى باختيارها ولا بتوجيه الطبيب؟ لو الموضوع متوسط والاعراض بسيطه جدا بيبقى العزل المنزلي. يعني هنا مفيش فرصه، وان احنا قد نحتاجه اكثر في المرحله القادمه، لان برضو انت بتتكلم عن جائحه خارج نطاق النظام الصحي لاي دوله، مش لمصر بس. طيب يا دكتور علي، هو اصلا لما انت بتعمل المسحه علشان تتاكد انه العينه دي ايجابيه يعني مصاب او سلبيه، يعني اول مره تبقى سلبيه كلمه حلوه يعني، ده انت هنا تقدر تحدد من التحليل انه دي حالته قليله ولا لا، ولا التحليل بيقول ده مصاب فانتهينا؟ هو التحليل بيقول ده ايجابي او سلبي، يعني مصاب او مش مصاب. بالظبط، مصاب او مش مصاب. اختيار بقى لكن الكلام اللي انت بتقوله ده أيوة. قد يكون بعد كده في تحديد العلاج، لان برضو البي سي ار ممكن يكون فيه منه الكمي والكيفي، بس احنا عشان ما نتوهش الناس. طيب. احنا هنا بنقول مش ايجابي او سلبي بس. لو قلت ان انا ايجابي والاعراض شديده وفي صعوبه في التنفس، يبقى هنا لازم نروح الطبيب. بالظبط يا فندم. لكن وكمان نفس الطبيب اللي بيشوف هو اللي يقول لك لا انت الحاله نوعا ما بسيطه، اقعد في البيت وانعزل. لان هو برضو ما بيقولش كده عشوائي، من خلال كشفه ومن خلال الاشعه المقطعيه على الصدر، لان طبعا لو ثبت ان اي حد ايجابي المسحه لازم بنعمل اشعه مقطعيه على الصدر نشوف قد ايه من الرئه اصيب بالفيروس. ليه يا دكتور؟ هو سامحني ان انا اسئلتي كتير. لا اتفضل. كل حد بيطلع نتيجه ايجابيه وبتعمل له التحليل الصدر، الاشعه دي بتبين لو كانت الرئه مصابه بشكل كبير بتبدا تحجزه، ولو كان الموضوع طفيف يعتبر ده حاله يعني بسيطه. ده بعد المراجع العلميه بتقول الاشعه المقطعيه على الصدر اكثر يعني جديه في التشخيص. ليه بقى؟ لان احنا قلنا الفيروس ما بيعيش في اي مكان غير الرئه. الا في الرئه. يعني الاشعه هي اللي هتبين، دي بتبين وجود الفيروس او لا، وكميته قد ايه، وتاثيره قد ايه على الرئه. وهل لما اشوفه قليل اطمن ولا يكون هو جداً. لسه ممكن ينتشر اكتر؟ لا، ما انت بتشوفه قليل في البدايه بتطمئن جدا، وبتخلي المريض ل 14 يوم تحت المتابعه. بيكون الفيروس قدامه، يا اما الفيروس بينكمش بمرور الوقت بالادويه اللي احنا بنديها وبالنصايح للمريض، او المناعه هنا هي اللي بتهاجم وهي اللي بتتمكن منه، او لا قدر الله المريض كبير في السن او عنده بعض الامراض، الضغط والسكر والقلب والسمنه، حتى عندها هذه الامراض وبتخف برضه. يقينا. ما هو لو عندها الامراض دي، بس الامراض دي متظبطه، لو انت عندك سكر او ضغط وبتاخد له العلاج يبقى المناعه عندك قويه جدا. لكن لو انت مدخن شره والمناعه بتاعتك منخفضه، ده اللي بيدي فرصه للفيروس انه يتمكن منه. ربنا يسلم يا دكتور، انا مبسوط قوي ان انا اتكلمت مع حضرتك واستفدت كمان، وعلى الرغم ان احنا بنتكلم بشكل تحذيري ولكن كلام حضرتك فيه قدر من الامل. التحذير اهم شيء والامل موجود جدا دايما وان شاء الله هنعدي الازمه واحنا في مرحله امان كبيره. احنا في مرحله امان كبيره. يمكن لو نزلت الشارع او شفت، بس بشرط الالتزام، ان انت تفضل في بيتك، ان انت تلبس الكمامه، ان انت تحافظ على من شغلي. انا سعدت انا لازم انهي فورا. كل سنه وحضرتك يا دكتور انا سعيد جدا بيك. الدكتور علي زيدان، انت استاذ الجراحه والاورام بجامعه اسيوط، اتمنى ليك السلامه لمرضاك السلامه، لكل البني ادمين السلامه، يا رب ان شاء الله الازمه دي تعدي باقل الخسائر. اشكرك يا فندم. شكرا موصول لحضراتكم مشاهدينا الكرام. من يرغب في البقاء معنا بعد قليل قراءه في عناوين الصحافه المصريه الصادره هذا الصباح. انا تامر حنفي.